عليكم متتبعين قناة رجيتي تعليم الخياطة. اليوم جبت لكم فيديو جديد ديال الكسيوات ديال البنات، يعني كسوه كلوش فيها جوج، كاينه الطبقة ديال الاسفل يعني كتجي كلوشيه كنخدموها ب demi-soleil، وكاينه الفوق القطعة الفوقانيه غنخدموها بالصديفات وال col chemisier، وعندنا ال manche شوية واسع وفيه لاستيك. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للطريقة ديالنا ديال الفصاله على بركة الله. كناخذوا الثوب. بالنسبة للثوب يعني السيدة جابت لينا الثوب العرض دائما كناخذوا متر ونص، دائما انتبهوا الا كتاخذوا الثوب كتاخذوا في العرض دائما متر ونص. الطريقة ديالنا ديال الثوب كناخذوا الثوب على اثنان، كناخذوا على الطول ديالو على الحاشية مع الحاشية. درنا غادي نخدموا ان شاء الله demi-soleil. كيفاش كتخدموا demi-soleil؟ كتاخذوا الدورة ديالكم ديال الحزام، دوره الحزام كتقسموها على 3.14. حنا السيدة عندها 100، السيدة عندها 100، كنقسموها على 3.14 غادي تخرج لنا 31. هذا الشعاع ديالها خرج لنا 31 30. حنا غادي نديروها 30، غنمشيو ليها بحال هكا 30. يعني هي الدورة ديالها ديال الحزام. بعد ما قاديناها كنجيو دابا للطول ديالنا ديال هاد الكسيوه يعني حنا غادي نفصلو هو القطعة زوال ديال التحت ديال هاد الكسيوه غادي تكون كلوشيه، والقطعه ديال الفوق غادي يكون فيها الصديفات. كنجيو الطول ديالنا، الطول تقريبا عندها هي 90، بغاتها ما بغاتهاش بزاف طويلة، عندها 90 91. كنزيدو ليها واحد 4 سنتيم، يعني غادي نمشيو على 95. تفهموا مزيان 95. كنجيو كنديرو بحال هكا 95 وحنا دايرين كتجي soleil demi-soleil. ها هي 95، ها هي 95. واللي ما عندوش الطبلة بحال هكا يقدر يحطها غير في الارض باش كتجي ليه مزيانه. كنديرو 95، حنا غاديين ب 95 هكا. حتى كنكملوها ونقطعوها ان شاء الله. حنا غاديين بحال هكا 95. حتى كنكملوا هاد لاجيبه ديالنا الكسيوه ديال الاسفل 95. ها هي 95. دابا غادي نجيو ان شاء الله نقطعو هو الاول هادي هاد الدورة، غنجيبو المقص. الا جاتكم شوية قاصحة كتجيو ديروا ليها بحال هكا. قلت لكم خطوة خطوة، قلت لكم السهلة. كتحطوا الثوب بحال هكا اللي ما عندوش espace، اما تقطعوا كما وريتكم كما حليتها ودرت لكم 95. كديروها الطريقة كديروها على 4. ها هي 95 ديالكم ديال الطول اللي كتجي احسن. ها 95، يعني كل واحد الطول ديالو ماشي بالضبط 95. يعني الطول ديالكم ديال هذيك الكسيوه ديال الاسفل القطعة السفليه ديال التحت 95. ها هي 95. دابا غادي نجيو ان شاء الله ونقطع. قاديناها. دابا غادي ندوزو ان شاء الله القطعة ديال العليا فوق كيجي كميمات. دائما الا تخرجوا لكم من ال corsage ديالكم. دابا هما الاسفل ديالنا ديال الجيبه. دابا غادي يبقى لينا دابا ال corsage، غادي نخرجوه ان شاء الله في هذا. دابا غادي نفصلوا ان شاء الله هذا ديالنا الظهر هو الاول. بسم الله على بركة الله. هو الاول الظهر، ارتفاع هذا التقطيعه ديالها تقريبا 35، غادي ندير ليها 2 سنتيم، هي هادي 38. نشوف هنا هي هادي 38. كنشوفو الكتف ديالها شحال عندها في الكتف، عندها تقريبا في الكتف 40 مقسومة على جوج هي 21 40. هذا دابا الظهر، ال corsage ديال الظهر نزيدو ليه سنتيم، كنديرو لها هنا 8 سنتيم حتى 7، نديرو لها حنا غير 7 لأن رقيقة هاد الجنية. هنا كنربطو ليها 3 سنتيم، كنسطرو عادي ال corsage عادي ديال الظهر، كنهبطو ليها هنايا اللي عندها في الكتف. بالنسبة للصدر عندها تقريبا 27 زائد سنتيم هي 28، نقسموها على 2، كنديرو الدورة ديالنا ديال الكوت ديال هذا ديال هذا ديال التركيز. البر اللي عندنا هنايا هنا كنديرو على 27، كنطلعو لها 2 سنتيم ولا سنتيم ونص، كنجيو كنقطعو. بسم الله. ها هو ديال الظهر. دابا غادي ندوزو ان شاء الله بالامام. دائما الحاشية مع الحاشية، la lisière مع la lisière، باش كتجينا اللبسه زوينة. كنجيو لهاد الجهة كنشوفو اللي قطعنا déjà وهكا. كنجيو كنحطو بيها، كنخليو الصدافي، القيمة ديال الصدافي انا نخليو تقريبا 3 سنتيم. كنجيو كنطراسيو كنجيو دابا غنقطعو. كنجيو لهنايا كنهبطو بواحد 8 سنتيم، هنا كنهبطو 8 سنتيم حتى 9، نديرو فيها حنا لان بغات شوية هذا طالع، غنديرو حنا غير 8 سنتيم. نديرو الدورة التركيز ديالنا كندخلو فيه بسنتيم. دابا غادي ندوزو ان شاء الله لل col، col chemisier. دابا كنجيو ان شاء الله لل col chemisier، col chemisier غير صغير. بسم الله. كنجيو كنحطو الثوب ديالنا. العرض تقريبا غادي نديرو فيه حنايا بالخياطه بكلشي، غادي نديرو فيه 9، غيكون واحد بحال مستطيل. كتاخدو الدورة ديالكم نص col الظهر زائد نص col الامام، انا راه فايت قلتها لكم، فايت درتو معاكم. كتديروا بحال هكا، هو كتحطوا هذا النص هو هذا، كتعملوه بالطباشير. كنجو ديال الامام، المستطيل ديالنا. هنا كنطلعو بسنتيم، تابعو مزيان. هو المستطيل ديالنا، هنا كنطلعو بسنتيم وكنجيو كنديرو ليه بحال هكا، كيجي شوية مائل، حتى هنايا كيجي مائل هاهو. صافي ها هي ال poignet، كيجي هنا pointu شوية هو، تابعو مزيان، كيجي pointu هنايا سنتيم. صافي كنديرو سنتيم ديالنا ديال الخياطة. اللي بغا pointu راه كيديرو شوية، اللي ما بغاش بلاش، على حسب الموديل. هادي ما درتوش ليها بزاف pointu. ها هو ال col ديالنا chemisier. دابا غادي ندوزو ان شاء الله بعد ما ساليناهم، غادي يبقاو لينا دابا الكمام. غندوزو دابا للكمام. دابا غادي ندوزو للكمام. هنا بغات les plis، غنزلو هنا ب6 سنتيم، تابعو مزيان. هنا كنديرو تقريبا نحطو ليها 11، شوفوا التركيز ديالها تقريبا. هذا الكمام ها هما. هنا بغينا les plis كنديرو واحد 6 سنتيم حتى 5، هنا عطينا غير 5. هنايا التركيز ديالنا كما العادة كنديرو 11 حتى 12 حتى 13 على حسب السي. هذه شوية رقيقه درنا ليها 11. التركيز ديالها تقريبا عندها 27. التركيز راه كتعرفوا كيفاش كنديروا التركيز، يعني ها هو هذا، ها هي 27، ها هو كتعبروا هنا، ها هو 27. كنسطروا السطر ديالنا. بغيت ديرو S كديرو S، ما بغيتوش كديروا داك الدورة اللي وريتكم بحال هكا. ولكن حنا عندنا déjà خصنا نديرو في الفوق. هنا غادي نديرو les plis، يعني كنجيو من الفوق وحنا دايرين بحال هكا، تابعوا مزيان. 5 سنتيم حتى 6 كديروا العمق ديالكم، يعني كديروا 11 12 حتى 14 على حسب السيدة. كنديروا ديك الدورة، من بعد كنجيو كنديروا الدورة من الفوق وكنشوفوا من هنايا الطول ديالنا. الطول تقريبا عندها هي 59، ها هي 59 زائد 2 سنتيم. وهنا لاستيك غادي نديروه رقيق، لاستيك فيه غير سنتيم، يعني غادي تكون داك كلشي ال total عندنا 64. هنا غادي نديرو ليها 10 سنتيم، عفوا 20. هنا غادي نديرو ليها تقريبا bateau شوية عريض، غادي نديرو ليها 20، bateau شوية بالون بحال هكا. وها هو ال manche ديالنا. هنا يكون عريض شوية، هنا عرضنا ليها. وهاد الجوار غادي يكون فيه ان شاء الله les plis. ها هو لكم. دابا غادي ندوزو ان شاء الله، ما شاطش لينا والو باقي في الثوب. بالنسبة للثوب هادشي اللي شاط لينا، يعني هاد الطريفات غادي نقدروا نديرو فيهم ال ceinture، لان بغات في هاد الفستان ديال هاد الكسيوه بغات فيها شوية السميطه. حنا غادي نديرو بحال هكا، هذا شاط لينا نقدروا نعرضوها ليها كما بغاتها تقريبا هكا، تكون فيها ديك 12 ولا 10. حنا نديرو غير 10 سنتيم زائد سنتيم 11. هذا السميطه غادي نكملوها ان شاء الله بهاد الطريفات، لان ما عندناش باقي الثوب. راهو هذا اللي كاين. نشوفوا ليها هذا. صافي ان شاء الله بعد ما نقادوها انا معكم ان شاء الله نوريكم les pièces. يعني خص الانسان اللي خياط يعرف كيفاش يقتصد في الثوب، كيفاش يعني جاتنا ديك 3 متر نيشان، يعني جاتنا مزيانه. بعد ما قدينا ها هي في الفصاله، ها هو ال corsage ديالنا، ها la jupe ديالنا، ها الفوقي ديالها، ها الكسيوه ديالنا، يعني ها الصايه ديالها ديال ال cloche، ال corsage، الكميمات وال col والسميطات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الطريقة ديالي ديال الفصاله، وما تنساوش لينا شي تعليق زوين وتبارطاجوها مع الاصدقاء، تكون صدقه جارية ان شاء الله. احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.